شوف الله اللي مضيع لك. شوفي انا نطيب، بصح والله غير هاد les derniers temps مع الخدمة et tout والله ماني نطيب، باش ما نكذبش. شوف كيما كانت قاعد الدواره، انا الدواره في دارنا parce que حنا خاوه، عندي خاوتي، الدواره انا نقيها لهم. بصح هاد les derniers temps بصح نطيب الحلوه، باش نقول لك ندير الحلوه، ما نديرش الحلوه، نعرف ندير موسكوتشو، الكسره، الخفاف، ندير هادو، بصح الاخرين ما نعرفش.